طيب نبدأ. أنا محمد عوض، وده أول development guide هنتكلم فيها، هيكون بخصوص الموبايل application وإيه السوليوشنز اللي ممكن نستخدمها عشان نطلع application كويس، وإيه الكاتيجوريز اللي ممكن نشتغل فيها. قبل أي حاجة إحنا بنقول إن العنوان بتاعنا موبايل development guide. يعني إيه كلمة development؟ عشان نفهم كلمة development تعالوا نتخيل حاجة بسيطة أوي. ده سبونج بوب في يوم ما جات له فكرة application كويسة، فكالعادة أول ما جات له فكرة الابليكيشن فكان لازم يشوف مبرمج ويدخله في الشركة بتاعته ككو-فاوندر. فراح للمبرمج العبقري اللي هو عارفه وبدأوا فعلا يشتغلوا على المشروع بتاعهم. بعد فترة ما وصلوا فعلا للحل النهائي للمشروع، والفترة دي حصل فيها حاجات كتير جدا، زي انهم خططوا للفكرة وعملوا التصميم بتاعهم وعملوا اختبار وبدأوا ينشروا الشغل بتاعهم ويشوفوا المشاكل اللي بتقابل المستخدمين وكمان يصلحوها. بعد ده كله فعلا الناس نجحت وقدروا يخرجوا منتج كويس وبدأوا يحتفلوا مع أصحابهم. فين بقى كلمة development؟ خلينا عارفين إن كل حاجة حصلت من أول ما سبونج بوب جات له الفكرة لحد ما احتفلوا بتنفيذ الفكرة دي اسمها مرحلة، دي اسمها development. فلما نتكلم عن الموبايل development احنا نقصد الجزئية من أول ما يكون عندنا فكرة موبايل ابليكيشن لحد ما يكون معانا تطبيق حقيقي ممكن نستخدمه أو نتيجة نهائية. ده development. بما ان development نقصد بيها كل حاجة بتحصل من أول ما يكون عندنا فكرة لحد ما يكون عندنا تطبيق يمكن توزيعه، فبالتالي أنا محتاج أداة استخدمها أو وسيلة أحول بيها الفكرة لتطبيق، وطبعا النتيجة النهائية هتعتمد على الأسلوب اللي أنا استخدمته. فعندنا 3 نتائج ممكن نوصل لها، والثلاث نتائج دول كل نتيجة بنستخدم لها تكنولوجيز مختلفة. فتعال نشوف ايه هي ال3 أشكال اللي التطبيق ممكن يظهر عليها. أول حاجة إنه يكون ويب ابليكيشن أو نيتيف ابليكيشن أو هايبريد ابليكيشن. كل حاجة هنتكلم في تفاصيلها دلوقتي، بس لما نيجي نقارن بينهم ما نقدرش نقارن بالاحسن. يعني انا ما اقدرش اقول ان الويب ابليكيشن هو الاحسن، او اقول ان النيتيف ابليكيشن هو الاحسن، او الهايبريد ابليكيشن هو الاحسن. لا، هي بتتاخد بالانسب ليك. طيب الانسب من ناحيه ايه؟ من ناحيه مجموعه من النقط هنناقشها دلوقتي. نقط زي ايه؟ من ناحيه التكنولوجيز، البروجرامينج لانجويجز او الفريم ورك اللي هستخدمها، من ناحيه البلاتفورم اللي الابليكيشن بتاعي هيشتغل عليه، من ناحيه الديستريبيوشن ازاي هوزع التطبيق بتاعي، من ناحية ان انا ازاي هعمل له ابديت بعد ما اعمل فيكس للباجز، فانا بالتالي بعمل ابديت علشان المستخدم يستقبل الابديت عنده. من ناحية اليوزر اكسبيرينس اللي هو ازاي التطبيق هيتفاعل مع المستخدم، هل هيديله يوزر اكسبيرينس عالي او هيديله يو اكس منخفض، فبالتالي لو اليو اكس منخفض اليوزر مش هيكون راضي عن اداء التطبيق. واليو اي هي الانترفيس، الواجهة الخارجية. يعني في تطبيق ممكن يكون اليو اي بتاعه كويس جدا، شكله كويس جدا، المستخدمين فيه الوان متناسقة جدا، لكن لما تيجي تستخدم التطبيق بتلاقي ان اليو اكس سيء جدا جدا جدا. يعني بتلاقي حاجات غير اللي انت متوقعها بتحصل. البرفورمانس، اداء التطبيق، وده بيكون مرتبط بالامكانيات بتاعه الموبايل وانه ازاي هيستغل الموارد بتاعتها، وده دي هتفرق بشكل كبير جدا بين الويب ابليكيشن وبين النيتيف ابليكيشن لما نروح الوقت بتاعها. الكوست، التكلفه بتاعته، لانك ببساطة ممكن اقول لك اعمل ويب ابليكيشن واعمل نيتيف ابليكيشن واعمل هايبريد، اعمل ال3 مفيش مشكلة، لكن هنا الكوست هتكون مرتفعة عندك جدا، فبالتالي انت محتاج تختار الانسب لك. الاي بي اي هنقصد بيها ان ازاي التطبيق هيستغل الاوبشنز اللي موجودة في الجهاز. يعني ازاي التطبيق هيستغل الكاميرا، ازاي التطبيق هيستغل الميكروفون، وهكذا. واعتقد دلوقتي ممكن نبدأ بأول سوليوشن وهو الويب ابليكيشن. عشان نفهم الويب ابليكيشن تعال نشوف الأول يعني ويب سايت. الويب سايت هو صفحة على الانترنت. ويكيبيديا عبارة عن ويب سايت. طيب الويب ابليكيشن ايه هو؟ الويب ابليكيشن اللي يفرع عن الويب سايت التفاعل. يعني ايه؟ يعني لو عندنا جريدة، الجريدة دي كل يوم بتنزل مجموعة من الأخبار، انت بتقرأ مجموعة الأخبار وبتقفل الجريدة وخلص على كده، ده بنسميه ويب سايت. لنفترض في يوم
موقع الجريدة ده قال احنا هنعمل حسابات للمستخدمين بتوعنا عشان يشاركوا بآرائهم ويكون لكل واحد بروفايل خاص بيه. في الحالة دي الويب سايت هيتحول لويب ابليكيشن. ليه؟ لأن حصل تفاعل بين المستخدم والموقع، فما ينفعش أقول عليه ويب سايت، بقول عليه ويب ابليكيشن عشان حصل التفاعل ده. الموضوع مش ستاندرد، لا هو يعني مش ثابت، بس ده أكتر حاجة شائعة، أكتر مفهوم شائع إن الويب ابليكيشن اللي يفرق عن الويب سايت التفاعل. طيب ايه اللي يميز الويب ابليكيشن او هيفيدني امتى؟ هيفيدك في اول حاجه ان تكلفتها هتكون قليله جدا، لانك مش هتحتاج تعمل تطبيق للموبايل للاندرويد وتعمل نسخه الاي او اس وتعمل نسخه الويندوز فون، لا انت هتعمل ويب ابليكيشن واحد بس وهيفتح من كل الاصدارات. فبالتالي هنا اول مشكله اتحلت لك، المالتي بلاتفورم انت حققتها بالفعل، ان هو اي حد هيدخل على البراوزر وهيفتح الموقع بتاعك، بس بالضروره يكون الموقع بتاعك متجاوب مع الموبايل، يعني ما يفتحش نسخة الديسكتوب على الموبايل، لا يكون في نسخة للموبايل موجودة على الموقع وتكون متجاوبة بشكل كويس. فدي أول حاجة. التكنولوجيز اللي بتستخدمها هي تكنولوجيا الويب العادية جدا، جافا سكريبت وسي اس اس واتش تي ام ال. البلاتفورم هيشتغل معاك على كل البلاتفورم، بس انت لازم تكون ظابط اليو اكس واليو اي. التوزيع بتاعك هيكون سهل جدا، لانك يا دوب هتعمل الموقع وخلاص، على كده مش محتاج ترفع على اي متجر. بالنسبة للابديت، مشكله كبيره اتحلت في الابديت، لان في الابلكيشنز اللي احنا هنتكلم فيها الجايه هيكون الابديت لازم ان اليوزر يحمل نسخه تانية من الابلكيشن ويستبدلها بالنسخه الحاليه، لا هو اليوزر بمجرد انه ما يفتح الويب ابلكيشن بتاعك فهيلاقي الابديت ظهر عنده. البرفورمانس هيبقى سيء جدا، لان التفاعل هيكون من خلال براوزر، يعني الويب ابلكيشن بتاعك مش متصل بالاو اس بشكل مباشر. ومن برضه من العيوب انه هيكون لازم يكون الابلكيشن بتاعك يتفتح من على البراوزر، فدي مشكله. ليه؟ لان اللي بيخلي الابلكيشن قريب من المستخدم انه بيكون الايكون بتاعه ديسكتوب دايما، فده بيديله نوعا ما مكانه كويسه عند المستخدم. انما انه يفتح البراوزر ويدخل على الموقع بتاعك فدي مش كويسه، بس هتفيدك لان الكوست بتاعها قليل جدا. انت هتعمل ويب ابلكيشن واحد واي مستخدم في الدنيا من اي او اس هيقدر يستعمل الويب ابلكيشن بتاعك، وده اول خيار ليك. لو انت فاتح مثلا فاتح ستارت اب وعاوز الابلكيشن بتاعك يكون شغال على كل الانظمه، وانت مش عاوز تعمل 4 أو 5 ابلكيشن، كل واحد هيكون ليه تكنولوجيز مختلفه بديفلوبرز تانيين، فده هيعمل لك مشكله كبيره لو انت فاتح ستارت اب. فبتلجأ للنظام ده لحد ما ربنا يفرج عليك وتبقى تعمل ابلكيشن لكل الاوبريتنج سيستم الموجوده. الاي بي اي تفاعله مع الكاميرا او مع الميكروفون او مع السنسورز او كل الحاجات دي هيبقى ضعيف جدا. فلو انت الابلكيشن بتاعك هيكون معتمد على الجي بي اس او معتمد على الكاميرا او كده، فاكيد ما انصحكش بالويب ابلكيشن. ده بالنسبه لاول سوليوشن معانا. نروح بقى لتاني اختيار. تاني اختيار هو النيتيف ابلكيشن. وقبل ما اقول اي حاجه، في مشكله في مفهوم النيتيف ابلكيشن، ان بيقول لك ان بالنسبه للاندرويد النيتيف ابلكيشن هو اللي مكتوب بالجافا، وده مش سليم، لان النيتيف ابلكيشن المناظر للمفهوم بتاعه هو الويب ابلكيشن او الهايبريد ابلكيشن. في الويب ابلكيشن قلنا بيكون في وسيط بين الابلكيشن وبين الاو اس. الوسيط كان في الويب ابلكيشن كان البراوزر، ان انا لازم يكون عندي براوزر عشان اوصل للويب ابلكيشن. بس في النيتيف بيكون تطبيق متواصل مع الاو اس بشكل مباشر، فده بنسميه نيتيف، بيكون مكتوب بلغه برمجه خاصه بالاو اس، مش لازم يكون بلغه الجافا الاندرويد او بلغه الاوبجكت سي او سويفت للاي او اس، لا هو لو مكتوب بالسي شارب بالاندرويد والاي او اس هيبقى نيتيف برضه. فخلينا نكمل. النيتيف ابلكيشن اكتر حاجه شائعه، يعني الموبايل بتاعك 90% من الابلكيشنز اللي عليه هي نيتيف، تطبيق كاميرا نيتيف، الالعاب اللي عندك كلها نيتيف ابلكيشن، تطبيقات السوشيال اللي عندك نيتيف ابلكيشن، لان اي ابلكيشن عندك مكتوب بلغه البرمجه بتاعه الاو اس هو عباره عن نيتيف ابلكيشن. ايه التكنولوجيز اللي ممكن تستخدمها؟ في الواقع عندك خيارات كتير شويه، زي الزاميريان، او انك تشتغل على اندرويد ستوديو، او انك تشتغل على الاكس كود، او انك تشتغل على النيتيف او على التيتانيوم او على الدارت. تعال نشوفها بقى بالتفصيل. تعال ناخدها بلغات البرمجه. للاندرويد عندك ممكن تستخدم السي شارب بالزاميريان، والزاميريان ممكن نستخدمها كمان في الاي او اس.
بس في حاجه، تعال ندي كده ملاحظه سريعه على كل تكنولوجي. بالنسبه للسي شارب انا مش منحاز ضدها او حاجه، انا بقول ان السي شارب مفيش لغه هتيجي زيها بامان. انا شغال سي شارب تقريبا بقالي 5 سنين، فبحب اللغه دي جدا. بس في ملاحظه صغيره، انا شايف ان زاميريون تستخدمه في حاله واحده بس، لو انت متعلم سي شارب وعندك وعاوز تشتغل اندرويد. فانت متعلم سي شارب، مفيش داعي انك تستخدم انك تتعلم جافا او تتعلم دارت، لا اشتغل سي شارب بشكل مباشر. لكن يا ريت لو انت ما عندكش اي خلفيه عن البرمجه ما تبداش بزاميريون، يعني ما تتعلمش السي شارب مخصوص عشان زاميريون. لو انت متعلم سي شارب وعايز تشتغل اندرويد اشتغل زاميريون على طول. غير كده لا، ما تتعلمش زاميريون عشان ما تتعلمش السي شارب عشان تشتغل اندرويد او اي او اس. دي حاجه. بالنسبه للاندرويد ستوديو، الاندرويد ستوديو دلوقتي ممكن تكتب عليه بالجافا او الكوتلين. انا ما فرقتش بينهم كتير، هي جافا او كوتلين حاجات اساسيه. في دلوقتي الدارت مع فلاتر، وفي النيتيف رياكت تبع فيسبوك اللي هي دي النيتيف رياكت او رياكت نيتيف انا اسف. وعندك الدارت نازله من فتره قليله فيرجن 1 تبع الاس دي كي اسمه فلاتر. فدي كلها اختيارات، والاكس كود بتاع اي او اس بتكتب فيه بالاوبجكت سي وبالسويفت. فدي كلها تكنولوجيز ممكن تستخدمها، يعني لغات برمجه كتير جدا. احنا قلنا سي شارب، قلنا جافا، قلنا كوتلين. في حاجه اسمها التيتانيوم انا ما اشتغلتش بيها الصراحه، بس تطبيق امازون معمول بالتيتانيوم. في الرياكت وفي الدارت. لغات كتيره جدا ممكن تستخدمها في انك تعمل نيتيف ابلكيشن. ملاحظه تانية على الفلاتر نازل من فتره قليله جدا. لو انت هتشتغل حاجه 3D ابعد عن الفلاتر خالص لانه مش مجهز لل 3D. فلو هتعمل العاب لا، الفلاتر عمره ما يكون اختيار سليم ليك. فانت لو هتعمل العاب فانت بتروح يعني اعتقد الكوتلين تبقى كويسه جدا، بس بلاش فلاتر. غير كده الفلاتر ممتازه، والاختلاف الجذري اللي فيها بسرعه كده الجي يو اي ما عادش منقسمه عن الفايل بتاع الكود. يعني انت مثلا لما تشتغل سي شارب فبتلاقي عندك فايل للديزاين وفايل تاني للسي شارب، لا هو دمج لك الاتنين في بعض. يعني الديزاين بقى بنفس لغه البرمجه، بقيت تعمل الايفنت هاندلر في نص الديزاين. فدي حاجه يعني انا شايفها صعبه لحد ما تتعود عليها، لا هي فعلا صعبه. ده بالنسبه للتكنولوجيز اللي ممكن تستخدمها في النيتف. البلاتفورم عندك حاجه اسمها كروس بلاتفورم زي الزاميريون بيعمل لك كود واحد بس يشتغل على اكتر من نظام. الدارت نفس النظام. التكلفه هتكون عاليه اكيد، خصوصا لو انت هتشتغل بالجافا للاندرويد وهتروح تشتغل بالاكس كود اوبجكت سي او سويفت للاي او اس. ده هيكون مكلف. التوزيع هيكون سهل جدا لانك هترفعه على الستور، سواء الخاص باندرويد جوجل بلاي او الخاص بالاي او اس الاب ستور، او بالنسبه لمايكروسوفت اللي ما جبناش سيرتها خالص لحد دلوقتي مش عارف ليه بترفعها على الستور بتاعها. جميل. بالنسبه الابديت مش هيكون في مستوى الويب ابلكيشن. احنا قلنا في الويب ابلكيشن الابديت هيكون مريح جدا، انت يا دوب هتعدل على الويب سايت بتاعك وبمجرد ما اليوزر يفتح الويب سايت فبيلاقي الابديت حصل. هنا لازم بتعمل الابديت وترفعه على الستور واليوزر هو اللي هيروح يحمل الابديت، فالابديت بيكون متعب شويه. اليو اكس بتاعك هتتحكم فيه بشكل كامل، يعني انت ممكن تعمل يو اكس ممتاز بالنيتف ابلكيشن لان التحكم هيكون كويس. البرفورمانس هيكون ليك كامل التحكم فيه برضو على عكس الويب ابلكيشن اللي اتكلمنا فيه، فتقدر تدي برفورمانس عالي. عشان كده لو انت بتعمل لعبه لازم هتكون نيتف. التكلفه قلنا هتكون عاليه شويتين. الاي بي اي مش هتقابلك في اي مشكله لان الاي بي اي معموله للنيتف اصلا. عايز تتصل بالكاميرا للمايك لكذا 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 براحتك، فانت بتاخد البرميشن وتعمل اكسس عليها. زي النوتيفيكيشن ممكن تبعت نوتيفيكيشن برضو من الويب ابلكيشن، مش هينفع تبعت. والنوتيفيكيشنز على فكره حاجه مهمه جدا في ان اليوزر يتفاعل مع التطبيق بتاعك، فدي نقطه كبيره لصالح النيتف ابلكيشنز.
اتكلمنا عن نوعين اللي هما النيتيف ابلكيشن والويب ابلكيشن. لو دمجنا النوعين دول مع بعض بيطلع لنا حاجه اسمها الهايبريد ابلكيشن. الهايبريد ابلكيشن هو عباره عن دمج الويب سايت بتاعك في ويب فيو. اداه الويب فيو هي الاداه اللي البراوزرز بتستخدمها علشان تعرض الموقع، بس انت هنا هتستخدمها عشان تعرض الموقع بتاعك انت بس. فبالتالي لما نفتح التطبيق بتاعك من الايكون على الديسكتوب، فالتطبيق بتاعك اول ما يفتح بيحمل الويب سايت جوه التطبيق. يعني انت ما تعبتش نفسك في انك تعمل تطبيق خاص بيك، لا انت قلت بدل ما المستخدم يدخل على البراوزر ويكتب اللينك او يبحث في السيرش انجن ويجيب التطبيق ده، لا انا هعمل له براوزر خاص بيا. البراوزر ده ما بيعملش اي حاجه غير انه بيعرض الموقع بتاعي انا. الفكره دي التكنولوجيا اللي بستخدمها هي نفس التكنولوجيا بتاع الويب، HTML و CSS جافا سكريبت وغيرها. بخصوص جافا سكريبت لما اتكلمنا في النيتف الرياكت شغاله بالجافا سكريبت، واعتقد التيتانيوم برضو اللي اتكلمنا عنها. خلينا في الهايبريد دلوقتي. قلنا هتستخدم نفس التكنولوجيا بتاع الويب، فبالتالي التكلفه عندك برضو قلت لانك ما جبتش ناس تعمل الويب ابلكيشن بتاعك وتحوله للنيتف، فده بيكون مكلف زي ما احنا اتكلمنا. البلاتفورم الموضوع هيشتغل معاك على كل بلاتفورم، لان في اصلا API جاهزه لحاجات زي كده انها تعمل هايبريد ابلكيشن، فالموضوع مش هيبقى مكلف برضه وهيشتغل على كل المنصات، بس هيخدمك قوي في حته التوزيع او الديستريبيوتر، لان هيكون عندك عباره عن ابلكيشن زي ما احنا قلنا وهتقدر ترفعه على الستور، على عكس الويب اللي كان لازم يكون ويب سايت واليوزر يدخل عليه. فدي مشكله تانية اتحلت. اليو اكس واليو اي مش هيختلف كتير بس هيختلف. البرفورمانس هيكون اعلى بشويه لكن مش هيوصل للنيتيف ابلكيشن. التكلفه زي ما قلنا التكلفه بتكون قليله، والاي بي اي هيكون مسموح لك بشكل اللي ممكن، مش لدرجه النيتيف طبعا. يبقى دلوقتي اتكلمنا على الثلاث انواع. كان اول نوع الويب ابلكيشن وقلنا هو عباره عن موقع عادي خالص بس بيكون متجاوب مع الموبايل، فانا بفتح البراوزر ببحث عن الموقع بتاعك وابدا استخدمه. النيتيف ابلكيشن هو التطبيق اللي عندنا عادي، اللي هو الاكثر حاجه شائعه والاختيار الافضل في اغلب الاوقات بس تكلفته عاليه. الهايبريد انت بتدمج النيتيف الويب ابلكيشن بتحطه في عباره عن ويب فيو وتبدا تعرضه للمستخدم. عرفنا الثلاث انواع اللي احنا ممكن نشتغل عليهم. المفروض تبدا بايه او المفروض تختار ايه؟ خليك عارف ان انت كل ما انت بتروح للنيتيف كفاءه التطبيق بتكون اعلى والبرفورمانس بيكون اعلى بكتير، وبتقدر توزعه بشكل احسن من انك بتستغل الستور، لكن في نفس الوقت بتقرب من السنجل بلاتفورم، يعني بتعمل ابلكيشن لكل بلاتفورم. وما اقصدش انك كروس بلاتفورم على فكره، يعني انا عارف ان زي مريم بتعمل كروس بلاتفورم اكيد، لكن بيطلع عندك ابلكيشن لكذا بلاتفورم، انا بتكلم على كده. لكن في الويب ابلكيشن انت بتعمل ويب سايت واحد وترفعه على الهوست والدومين، وعلى كده بفتح الدومين بلاقي الويب سايت بتاعك من اي او اس في الدنيا، بس الفكره انه يكون متجاوب مع الموبايل او متجاوب مع احجام الشاشه المختلفه، لانك حتى ممكن البراوزر بتاعك تخليه نفس شكل حجم الموبايل، وهتلاقي ان الويب سايت بشكل مباشر بقى نسخه تانية خاصه بالموبايل. فالهايبريد قالك انا هاخد موقف وسط بين الاثنين، هساعده في التوزيع، هخلي الويب سايت بتاعه يتحط على الستور. ازاي؟ انت عشان تحط الويب سايت على الستور لازم يكون APK او IPA. قال لك خلاص انا هعمل براوزر خاص بيا واحط الويب ابلكيشن بتاعك جوه البراوزر وتبدا توزع البراوزر ده. دي فكره الهايبريد. فكل واحد بتلاقي له مميزاته، يعني في ناس ممكن ما تحتاجش النيتيف، تقول لك لا انا هكتفي بس بالويب سايت واخليه متجاوب مع احجام الشاشات المختلفه. في ناس تقول لك انا خلاص هتطور شويه من نفسي واخلي الويب سايت بتاعي ده عشان اقدر اوزعه هخليه هايبريد. في ناس تقول لك حط ده كله على جنب، انا ليا الويب سايت بتاعي لكن هعمل ابلكيشن لكل بلاتفورم عندي. فده كله بيعتمد على عده عوامل اللي احنا ناقشناها دلوقتي، زي التكلفه والتوزيع واليو اي والبرفورمانس وغيرها. ومتشكر جدا، سلام.